متاهات الدروب شهد تقاطر سائغا حلوا عذوب، فاستلهم العلياء من نفحاته واستشفل الأدواء. دورة السراج التي يقيمها المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، والتي تقام في جامع الشبلان، دورة متميزة هي مفخرة من مفاخر أبها، ويحضرها جمع من العلماء، والموضوعات التي تقدم في هذه الدورة موضوعات متميزة ونافعة بإذن الله عز وجل للطلاب. أعداد الطلاب كبيرة، الجهود واضحة، ولذلك يحتاجون إلى من يقف معهم ويدعمهم، وندعو الله عز وجل أن يوفقهم إلى كل خير وأن يسدد خطاهم. فحقيقة نحن جميعا لابد أن نقف وقفة واحدة مع هذه الدورة لتؤتي أكلها وثمارها بإذن الله عز وجل.